هذا الفيديو هذا غادي تلقاو فيه معلومات اللي عمركم تلقاوها في شي بلاصة. المشكل ديالي مع مرجان وكيفاش حليت هذا المشكل هذا وبشحال ديت التلفازه اللي فيها 43 pouces من l'application ديال مرجان مول. فشوفوا la vidéo حتى الاخر وخليو لنا واحد commentaire و like وتابعونا في القناة ديالنا وتابعونا حتى على كيك، راه كنديروا لايفات. فنبدا على بركة الله يا اخوان. التلفازه فيها 43 pouces، مشيت للمدينة اللي قريبه ليا باش ناخذ Ecolink. المشكل الاول هو اللي لقيتها بالثمن ديال 2400 درهم، Ecolink 43 pouces smart 2400 درهم. قلت انا اش غادي ندير؟ نمشي ندخل l'application ديال مرجان مول وديك الساعة نتقدى تلفازه، حيت انا دائما كنتقدى من مرجان وكنثق في مرجان. شنو درت؟ دخلت l'application ديال مرجان مول او لقيت التلفازه فقط ب 2100 درهم. قلت هذه حاجة مزيان، انا ناقصه لي 300 درهم و la garantie ديال عام. فشنو درت؟ مشيت دوزت la commande ديالي. من بعد ما دوزت la commande ديالي دازت واحد الفترة قليله هو وصلني واحد الكوبون. فلذلك الا كنتو غتقداو من مرجان مول عمركم تسرعوا، صبروا شي شوية حتى يطلع لكم شي كوبون عاد ديك الساعة تقداو. الكوبون كان تقريبا فيه ناقص 10%. فشنو درت؟ مشيت annulé ت ديك ال commande ووليت عاوتاني دوزت ال commande مرة ثانية وحطيت الكوبون. كان تقريبا في ال total هو تقريبا اللي كانت نقصت ليا تقريبا نقصت لي واحد 200 درهم وحده اخرى. اذا تقريبا نقصت واحد 500 درهم على المحلات اللي قرابين للمدينة ديالي. فشنو درت انايا؟ دوزت la commande ديالي. التلفازه شنو كان فيها؟ ان التلفازه غتديها ب 1900 درهم 43 pouces. كذلك في نفس الوقت كيعطيو معاها هديه، كيعطيو معاها cadeau. هاد ال cadeau شنو هو؟ اللي هو عبارة على support ديال التلفازه، support ديال التلفازه. فشنو درت انا؟ خديت la commande ديالي وصلتني للدار. اول حاجة درتها اللي نبغيكم حتى نتوما ديروها في اي commande خديتوها، لا من عند مرجان لا من عند جوميا لا من عند اي جهة. فاول حاجة درتها عيطت للسيد وقلت له شد التليفون وصور لي من البعيد وانا كنحل الكارطونه، باش الا قدر الله لقيت التلفازه مهرسه يكون عندي الدليل، الا ما لقيتش ال support يكون عندي الدليل، اي حاجة يكون عندي الدليل، والفيديو ما يكونش مقطع. اي الفيديو خصك تصور الكارطونه ب l'emballage وبين l'emballage انه راه ما محلول ما والو، ماشي راك حليت فيها طرا مشكل عاد بديتيها وصورتيها، لا صور ان مازال البلاستيكه ديالها مغلفه وبدا تحلها والكاميرا ما دير فيها لا مونتاج لا والو، خلي داك الشيء simple. شديت الدري ناض كيصور ليا، نضت بديت كنقطع الكارطونه. من قطعتها بديت كنقلب ما لقيتش ال support. قلت في الفيديو بان راه ال support ما واصلانيش، ها انتم شوفوا راه ال support راه ما كايناش. قلت لهم والله نشوف واش تكون وسط الكارطونه، واخا ما يمكنش اصلا ال support تكون وسط الكارطونه حيت هي من الحديد وغتقاسنا فيه شوية. فشنو درت؟ قلبت وسط الكارطونه ما كايناش، كاين غير التلفازه والتجهيزات ديالها. خليت الكاميرا ديال الفيديو هكاك، هزيت جبدت التلفازه ركبتها في ال prise شعلتها بانت التلفازه خدامه. شنو مشيت درت؟ مشيت تواصلت مع ال support. اول حاجة تواصلت بعدا مع ال livreur، قلت له راه ما لقيتش ال support. قال لي اتصل بال numéro اللي كاين في l'emballage ديال الكارطون ديال التلفازه، راه بقى النمرة تما صوني عليهم وعاودهم مشكل. هضرت معاهم قالوا لي راه غادي يحلوا لك المشكل. اللي بغى هاد النمرة هادي ديال المرجان والنمره ديال الواتساب ديالهم ديروا غير التعاليق اخوان، راه غنحط لكم النمرة ديالهم. OK ديروا غير التعاليق نشوفوا واش الناس intéressés بعدا ولا ماشي intéressés. فهي هذيك صيفطتهم في الواتساب واتصلت بهم جاوبوني هضروا معايا، كان التواصل زوين صراحة. كانوا كيصونيو عليا همايا، كانت كدوز غير واحد النهار ولا يومين كيصونيو عليا كيقول لي راه شنو لقينا شنو لقينا. في الاخير قالوا لينا راه حنا دوينا مع الناس اللي كيتكلفوا بداك الشيء ديال l'emballage وكيفاش كيهزوا السلعة وكيصيفطوها الاخرى، راه قالوا لينا بانه راه ال colis راه وصلاتو كاملة، راه وصلاتو ال TV وصلاتو حتى ال support، حتى ال support صيفطناها. قلت لها اختي ما كاينش مشكل، قلت لها انا راه عندي دليل، راه من اي حاجة كنتقداها من مرجان ولا من اي جهة راه كنصورها قبل اصلا. قلت لها دابا انت قلت لي بانه وصلتني، بحال راكم كذبتوني انا، كانني انا كنكذب، كانني باغي نسرقكم. انا كنقول لكم بان ال support ما واصلانيش، وقال لك لا راه واصله. قلت لهم عندي الدليل، قالوا لي شنو هو الدليل؟ قلت لهم عندي فيديو مسجل قبل ما تحل الكارطونه كنحلها. قلت لهم هذه كنديرها مع اي شركة باش نضمن ان داك الشيء اللي طلبته راه هو اللي كاين في ديك الكارطونه. قالوا لي صيفط لنا الفيديو، صيفط لهم الفيديو في الواتساب وصيفط لهم الفيديو في الايميل. صوناو عليا قالوا لي ان شاء الله غادي نردوا عليه في هاد السيمانة هادي. اليوم صوناو عليا وطلبوا مني الاعتذار وقالوا لي. بهذا الاسبوع راه غادي توصلك السيبوره ديالك. اذا اخوان، ما تبقاوش تسكتوا على الحق ديالكم. هذه الاولى. ثاني حاجه، اي حاجة كنتو غتقداوها حاولوا ما امكن صوروا الكوليه قبل ما تحلوها وخليو الدليل عندكم. ثالث حاجه، اي حاجة غتقداوها ما تقداوهاش بالزربه، خذوا كوبونات وديك الساعة تقداوها. رابع حاجة هو انه حاولوا تقداو من عند شركة معروفة. انا واحد راه تقديت من عنده، طبقت نفس العملية، وصلني الحاسوب مهرس، ومن هضرت معاه مبغاش يرد ليا فلوسي حتى وصلت معاه لعند الوكيل الملك عاد تحل ليا المشكل. علاش؟ حيت السيد ماشي شركه، السيد غير شخص. اذا كذلك غادي ندويو من ناحية ديال هادشي ديال الالكترونيك. ننصحكم بمرجان، هذه كنقولها ونعاودها، كنصحكم بمرجان. يمكن لكم تدخلوا حتى l'application ديال مرجان مول. كذلك في نفس الوقت التلفازه ديال الايكولينك، بزاف الناس غيقولوا لي ها الايكولينك 43 pouces واش عجباتك؟ من ناحية الثمن، شوفوا الثمن، ما كتلقاو حتى شي بلاصه. الثمن ديالها راه مطيحه بالكوبون تقريبا في totalement راه طايحة تقريبا 500 درهم على السوق. راه 43 pouces smart، انا دايرها للخدمه. غتسولوني من الناحية ديال الفراجه كي دايرة الفراجه؟ top، les couleurs هربانين، واعرة كاع بزاف. الناس ديال ال gaming او الناس ديال ال PC غيدوا لي كيف جاتك في الخدمة في ال PC؟ الخدمة في ال PC جاتني جوج، زوينة وخايبه شي شويه. علاش زوينه؟ ان الشاشة كلير وقريبه لي وكنحس براسي كانني امام السينما، كانني امام سينما. الحاجة السلبية هو انه العينين ديالك كيعياو. علاش العينين ديالك كيعياو؟ حيت انت الشاشة كبيرة والعين ديالك كتبقى تركز على les détails، والراس ديالك بعض المرة كيبقى يمشي لهاد الجهة ويمشي لهاد الكونت هذا ويطلع للفوق ويطلع لتحت، حيت الشاشة كبيره، راك قدام سينما، راك ماشي تلفازه. راه ماشي تلفازه البيسيات اللي فيها 20 pouces ولا فيها 18 pouces ولا فيها 24 pouces، راه 43 pouces، هادي راه سينما قدامه. انا بالنسبة ليا كنحس بالمتعه. انا شخصيا ما ناخذش وحده فيها 32، 24، 43 كنحس بها المتعه، وحتى في الخدمة كنحس بالحلاوه، وفي ال gaming كنحس بالنشاط، واي حاجة كنخدم بها واعره. فلذلك اخوان، هذه النصيحة نعطيكم، حاولوا تروحوا subscribe وتابعونا في كيك وتابعونا في يوتيوب وتيك توك انستغرام، وحاولوا تفاعلوا معنا اكبر بواحد التعاليق، ونتمنى هذا الفيديو دي يكون نال الاعجاب ديالكم. وان شاء الله المرة الجاية غنحاول ندوي لكم حتى على ال PC، على التجربة ديالي مع هذا ال PC، وبشحال ديتو وبشحال وصلني بشكل عام، وحتى les produits ديال الخدمة ديالي حتى هما راه غادي نحاول ان شاء الله نبارطاجيهم معكم كاملين حاجة بحاجة تنساليو المهام ديالنا كامله. يلا بسلام عليكم اخوان، تحياتي والى اللقاء.